من جهتها قالت وسائل إعلام إسرائيلية أن صفارات الإنذار دوت في مستوطنات غلاف غزة نتيجة إطلاق الصواريخ والقذائف من قطاع غزة باتجاه المستوطنات. وقالت مصادر محلية في قطاع غزة أن أصوات انفجارات سمعت على حدود غزة ناجمة عن اعتراض القبة الحديدية للصواريخ. وكانت الحكومة الإسرائيلية قد عطلت المدارس وحركة القطارات وأغلقت طرقا رئيسية عدة محاذية للقطاع.